إيه سلامات يا حلوين، نحن جمعية نساء تامبا، Tampa Women Stars. واليوم حيكون الدرس عن housework. بتهيألي الكل بيعمل housework، يعني العمل المنزلي. Anita has a lot of housework to do. أنيتا لديها الكثير من الأعمال المنزلية للقيام بها. Has a lot، الكثير، لديها الكثير من ال housework، من الأعمال المنزلية، to do، للقيام بها، لتعملها، لتعمل بها. Every week، لاحظوا بلشنا بالجملة every week. Every week معناتها خلص صرنا بالمضارع البسيط، المضارع simple present tense. Anita does housework. كل أسبوع أنيتا تقوم بالأعمال المنزلية. There are many different things to do. هناك يوجد many العديد، different أشياء مختلفة، things أشياء. هناك العديد من الأشياء المختلفة للقيام بها، to do. These things are called household chores. بدي إياكم تركزوا على كلمة chores، هي كتير الأمريكان بيستخدموها. لما ابنك بتعملي له دور بالبيت بتقولي له عملتي له chores، اللي هي الأعمال المنزلية. هي كلمة بديلة عن ال housework، بيقولوا هون chores، المهمات، الأعمال تبع المنزل، chores. لاحظوا CH، chores. okay، هي حتسمعوها كتير مثل كلمة errands، بيستخدموها كتير الأمريكان، حكينا فيها بدروس الماضية. هلأ الأعمال المنزلية بسموها household chores، الأعمال المنزلية. Anita has many chores to do every Tuesday. أنيتا لديها الكثير من الأعمال المنزلية للقيام بها every Tuesday. كل يوم ثلاثة بتعمل البيت، مرة بالأسبوع بتعمل بيت. لنشوف شو بتعمل أنيتا. First، أولاً، she does the laundry. هي بتعمل الغسيل. She does the laundry، الغسيل. She puts the dirty clothes into the washing machine. She puts، puts تضع. لاحظوا حطينا ال S لأنه she. She puts the dirty clothes، يعني الملابس الوسخة، into، into حرف جر، انتبهوا له، into في ال washing machine، الغسالة، washing اللي هو الغسيل، الغسل، وال machine اللي هو الآلة، آلة الغسيل، يعني الغسالة. She puts some detergent، detergent منظفات، detergent، detergent. She puts some detergent، تضع بعض المنظفات، into، كمان بدي اياكم تنتبهوا على into، into the machine، تضع بعض المنظفات في الآلة. And then she turns it on. Turns on فعل مركب. لما بتقولي لابنك شعل الأضوية بتقولي له turn on. إذا بدك تطفي الأضوية بتقولي turn off. okay، في فعل مركب turns it، يعني ال it اللي هي الغسالة، on يعني بتشغلها. She puts some detergent into the machine and then she turns it on. تضع بعض المنظفات، لاحظوا هون قلنا some، بعض المنظفات في الغسالة في الآلة، and then ثم بتشغلها turns it on. Next, she vacuums the living room carpet. Vacuum، نعرف ال vacuum اسم اللي هو آلة المكنسة الكهربائية، بس فيني استخدمها كفعل. She vacuums يعني عم تكنس بالمكنسة الكهربائية. Vacuums the living room carpet. Carpet يعني السجادة تبع غرفة المعيشة. Next, she vacuums the living room carpet. بعد ذلك تكنس بالمكنسة الكهربائية سجاد غرفة المعيشة. She uses a vacuum cleaner. تستخدم المكنسة الكهربائية، مسميها vacuum cleaner، المكنسة الكهربائية. فال vacuum فيني تكون اسم وتكون فعل. نجي للجملة اللي بعدها. After Anita vacuums the carpet، بعد ما بتكنس السجادة بالمكنسة الكهربائية، she sweeps. Sweep يعني بتكنس، هلأ بالمكنسة. Sweep يعني عم يكنس بالمكنسة. She sweeps، حطينا ال s للدلالة انه she الشخص الثالث. She sweeps and mops. Mop يعني بيمسح، mops لأنه الشخص الثالث she. She sweeps and mops the kitchen floor. okay، floor الأرض، kitchen floor أرض المطبخ. بعد ما بتخلص ال carpet، ال vacuum تبع ال carpet، شو بتعمل؟ بتكنس وبتمسح أرض المطبخ. okay، next she sweeps the floor with a broom. بعدين بتروح على الغرف الثاني أو اللي هو sweeps، بتكنس the floor with a broom. Broom المكنسة، هاي المكنسة العادية تبعنا، مكنسة broom. معناتها sweep بتكنس، broom المكنسة. ال vacuum cleaner اللي هي المكنسة الكهربائية. Vacuums يعني عم تعمل عم تكنس بالمكنسة الكهربائية. Anita wipes the tables. هلا بلشنا ب wipes يعني عم تمسح، wipes the tables. She wipes the table in the dining room. بتمسح الطاولة هاللي بغرفة الطعام. okay. Then she wipes the coffee table in the living room. بعد منها بتمسح ال coffee table، بسموها coffee table، هي الطاولة اللي بالنص اللي بتكون موجودة بال living room، اللي موجودة بغرفة المعيشة، بسموها coffee table، يعني طاولة القهوة، اللي هي الطاولة النصانية اللي بتنحط بالنص غرفة المعيشة، هي بسموها coffee table. Then she wipes the coffee table in the living room. After she wipes the tables، بعد ما تمسح الطاولات كلهم، the tables, she wipes the windows. تمسح النوافذ. Wipes the windows. She uses a cloth to wipe the tables and the windows. شو بتستخدم؟ She uses، بتستخدم a cloth. Cloth يعني قطعة قماش. Cloth to wipe لتمسح tables وال windows. She uses a cloth. TH هون بنقولها ث، cloth، وال C طبعا بنقولها ك. She uses a cloth to wipe the tables and the windows. Next، شو بتعمل بعد ما بتخلص؟ She cleans the bathroom. بعدين بتنظف الحمام. بتهيألي هذا كلياتنا بنعمله ببيوتنا. She cleans the shower. Shower اللي هو الدوش. She cleans the shower. The toilet، المرحاض، toilet, and the sink، والمغسلة، الحوض بيجي كمان بمعنى مغسلة أو حوض. Okay. After this, Anita tidies up her bedroom. Tidies up هي tidy up. Tidy up يعني بترتب، بتروح بترتب الغرفة، غرفة النوم تبعها. Her bedroom، غرفة النوم تبعها، غرفة نومها. كمان فعل مركب. Her children clean their own rooms. Her children، أطفالها، clean ينظفون. لاحظوا هون ما عاد فينا نحط s لأنه her children مجموعة من الأطفال، أولادها، أطفالها. Clean their own rooms، بينظفوا غرفهم الخاصة. Their own rooms، غرفهم الخاصة تبعهم. So she doesn't need to، لذلك لا تحتاج إلى ذلك. يعني قصدهم so she doesn't need to clean their rooms. بس وقف هون إنه المعنى واضح. طبعا هلأ لما بنقراها كلهم مع بعضهم بتعرفوا ليش وقف وما كمل، ممكن لأنه صار المعنى مفهوم. So she doesn't need to clean their rooms. Finally, Anita waters the plants. Water نعرفها مي، اسم، كمان ممكن تجي فعل. Waters صارت تسقي، عم تسقي. إذا بدك تسقي النباتات، plants، plants نباتات. إذا بدك تسقي النباتات بتقولي waters. أنيتا حطيناها طبعا ال s لأنه أنيتا she waters the plants. Finally، أخيرا، آخر شيء، أنيتا waters the plants. She likes plants and her plants all look very healthy. هي بتحب النباتات وكل النباتات تبعها، her plants نباتاتها، all جميعهم، look very healthy، لأنه عم بحكي على كذا plant فما فيني أقول looks. Look very healthy يعني بيبدو منظرهم ويبدو كأنهم كلهم بصح بشكل صحي، very healthy. نجي للمقطع، حخلي الكمبيوتر يحكي مشان تسمعوا اللفظ الصحيح. Anita has a lot of housework to do. Every week Anita does housework. There are many different things to do. These things are called household chores. Anita has many chores to do every Tuesday. First, she does the laundry. She puts the dirty clothes into the washing machine. She puts some detergent into the machine and then she turns it on. Next, she vacuums the living room carpet. She uses a vacuum cleaner. After Anita vacuums the carpet, she sweeps and mops the kitchen floor. Next, she sweeps the floor with a broom. Next, Anita wipes the tables. She wipes the table in the dining room. Then, she wipes the coffee table in the living room. After she wipes the tables, she wipes the windows. She uses a cloth to wipe the tables and the windows. Next, she cleans the bathroom. She cleans the shower, the toilet, and the sink. After this, Anita tidies up her bedroom. Her children clean their own rooms, so she doesn't need to. Finally, Anita waters the plants. She likes plants and her plants all look very healthy. Okay، حنوقف لهون. هاي المقطع يمكن طويل شوي، بس أنا حبيت إنه هاي الكلمات لازم نحفظها ولازم نعرفها، كلياتنا بنقوم بالأعمال المنزلية، وبتهيألي منيح إنه نحن نعرف هالكلمات. بنصحكم تقروا المقطع مرة ومرتين وثلاثة، هذا بفيدكم لكم، حتى لو أنا ما أعطيتكم إياه كوظيفة، حاولوا تقروه واسمعوا الكمبيوتر كيف عم يقول الكلمات، بتقدروا تشوفوا النطق الصحيح. نيجي بقى لل homework. Fill in the blanks، يعني املئي الفراغات. أول مقطع هو من الدرس اللي نحن أخذناه. Every week Anita شو بتعمل هون؟ Housework. There فراغ many different things to do. These things are called household chores. Anita فراغ many chores to do every Tuesday. نجي للوظيفة، المقطع الثاني، السؤال الثاني. What does Anita do? ماذا تفعل أنيتا؟ أنا قطعت لكم إياها مشان نحفظ الكلمات. First أنيتا بتعمل ال laundry. نفس الشيء بدنا نمشي، شو بتعمل بال dirty clothes، بعد منا ال carpet، بعد منا ال kitchen floor، بعد منا she sweeps the floor بشو، بعد منا بتمسح الطاولات، بعد منا بتمسح ال windows، بعد منا بتمسح ال tables وال windows. She uses what؟ شو بتستخدم؟ Then she بتنظف ال bathroom، الحمام. Then she بت بت بترتب غرفة نومها، بعد منها بتسقي النباتات. Okay، بدي تملولي هذا الفراغ، هدول الفراغات موجودين بالدرس. نيجي للأسئلة اللي هي إلكن انتو. لا لسه. What is another word for housework؟ شو الكلمة الأخرى لل housework؟ شو تعلمنا نحن؟ ما هي الكلمة الأخرى للأعمال المنزلية؟ Who does most of the chores in your house? من يقوم بمعظم الأعمال المنزلية في منزلك، في بيتك؟ Okay، هاي الأسئلة بدي إياكم انتو تجاوبوها عن نفسكم، عن عائلتكم. حاولوا، مو شرط تكون الإجابة يعني صادقة 100%، فيكم تخترعوا Who does most of the chores in your house? من يقوم بمعظم الأعمال المنزلية في بيتك؟ Who does the laundry in your family? من يقوم بالغسيل في عائلتك؟ مين بيغسل في عائلتك؟ Is your house tidy or messy? Messy. Tidy يعني مرتب، أو messy يعني فوضوي. يمكن هي كلمة جديدة، messy. Tidy مرتب أو messy. هل منزلك مرتب ولا فوضوي؟ الإجابة هدول السؤالات، هي النوع من الأسئلة بيكون yes or no. عفوا، بما أنه حاطة or معناتها لا، بدي اختار. إذا قلت is your house messy وقتها بتقولي yes or no، بس بما أنه حاطة أنا خيارين بدك تختاري is your house tidy or messy. هل منزلك أو بيتك مرتب أم فوضوي؟ Does your house have carpets? هل منزلك في سجادة؟ Carpets. كتير بيوت هون فيهم سجادة، خصوصا بغرف النوم. Does your house have carpets? هل في منزلك Does your house has carpet? هل منزلك به سجاد أو لديه سجاد؟ Do you have a vacuum cleaner in your house? هل لديك Do you have a vacuum cleaner in your house? هل لديك مكنسة كهربائية في منزلك؟ Okay، بدي إياكم تجاوبوا على هدول الأسئلة اللي هي متعلقة بمنزلك بحياتك اليومية. Okay، ما بعرف شو اللي صار. Okay، بنرجع لهون بيخلص الدرس. موفقين، سلامات.